كلنا ضد هذه الاعتقالات التعسفيه اللي صرات لخونا ياسين زايد، ورانا نجدوا الاعتقالات التعسفيه هذه، وان شاء الله نروحوا ثاني الورقله بعد ما كنا دوك في وزاره العدل، ان شاء الله نزيدوا نهبطوا الورقله باش نديروا اعتصام على الحريه لياسين زايد. هذا ياسين زايد ما دار والو، دائما يتعرض للاعتقالات التعسفيه، وكفانا من الاعتقالات تاع النشطاء الحقوقيين. الزلف اللون نسيمة قتال وندينا ياسين زايد الى ذا ميليتون يتروحون بارتو، ذا ميليتون يديفوندين ويدك يتوحقران ولاش كان يتجا ولاش وين يتجا ولاش انسيتين موري روحارا يتكسد سي جي في سي تاكي ويدك وحدا جن مالغري يسارا لي مويان عطاس مي ولاش وينو نعاونا راه سيل كي ما ماركي است مغراينس يسدر السيتين اسواس ديسبارو الحاجه والخديم نراويه يونس يخدم وندينا حرام توشينا يونيكون على ياسين زايد لا فاصون كي غاسي في الدومين قلنا نعرض بليك لو سيتويان وليس حتى القيمه. سي بور سا وندينا سنسيو لايف كي لي سانديكاليست كي لي ميليتون دي دروا دو لوم نير لا سوسيتي سيفيل وين يزمرنا نروح لو 8 اكتوبر للاندياكي ورقله ستوخا من الشراع وكنا نفد انا عقد ثبكيت الى قد سوفان ياسين زايد سي الحبس. ياسين ماشي ذا كريمينال، ياسين سي ميليتون دي دروا دو لوم اي دي ليبرتي. السلام عليكم. انا عثمان عوامر متضامن مع ياسين زايد. شكون هو ياسين زايد؟ ياسين زايد هو اللي في المال حاجه رحمه في الغواط، ومن ذلك نشأ الموفمون تاع ناس الخير. ناس الخير هذيك لاسوسياسيون. ياسين زايد هدر على قضايا الفساد في السود، في لي ملتي ناسيونال في السود، هدر على انتهاكات حقوق الانسان في قناته في اليوتيوب، متضامن مع الناس لي سانديكاليست النقابيين. ياسين زايد من ابطال الجزائر، كلنا ياسين زايد. الزلف اللون مزيان عبان امغناس يزرفن ومبان دونك اسا اقلنا 4 اكتوبر 2012 نخدم اون اكسيون، نخدم نسيتين بزاف مينيستير لا جوستيس، اون اكسيون ريوسيت من ياسين زايد ولا نتا مغناس يزرفن ومبان. دونك الذين خاطر ياسين زايد والسناكيل اللي حاسين مسعود نفتح 14 نسوايع باش كنزر راني ذات فينا المهم يبان لنا بلي هذه ورقله مثل الكوميساريير ورقه طفن فلاس اكوزي كوم كوا يوثيون بوليسي الوغ كو اللي كنت يوثن مينوطين جمعان. دونك اسا دينيغ ياسين سيناقان غيبك وكنت جاجاره خاطر اكنو في الجدار شويه ولازم نكونوا كنتجاهلها. ياسين زايد اليوم يولي كثنا في محقرانيت كونتر في محقرانيت تعاون العباد ونتي ناسينا عقلي نيدك سود سما صغار في الليل اما كي ذاك سامبولي مزيغا في الليل ياسين زايد ونكذا غير يتزايرين اني ذا ملان اما دي تموت اما يتموت الوراني اسن دينا باللي انا اسن 8 اكتوبر 2012 نخدم سيتين دي ورقله خاطر دا سيناريو جوجي ياسين زايد. دونك نتمني اما سانديكاليست اما لا مغناس زرفان ومدان اما سامبل سيتويان نتموت في الجزائر قال كنا راكم معروضين الى قاني الى قاني مشتاك يخدم لك البوفوار كي الى قاد يحبس بزاف الناس يا عزيز حرصنا انا كوي سي مغناس زرفان ومدان شاك فوا نخدم لك شي ورا جمعان شاك فوا نكر نهضر في 4 الحوايج نروح نعاون 4 نهضر في 4 جمعان. Ordinaire même pas la dernière fois le 5 juillet, ordinaire même pas fêté. Et bien fêter le 5 juillet, l'indépendance de l'Algérie qui est pour la première fois fêtée de ma vie, fêter c'est le commissariat. Donc تمنيا أقوى دسم أتعاون ياسين زايد خاطر ياسين زايد ذنك ذكتش ذكميني ذنكنيا مثلا اللي ياسين زايد حرية